بابا تعرفوا سيبك من هذولا. شوف هناك هناك هناك. finde, Deutschland sollte wieder deutsche Kolonien haben. الحلو في الحديقة هذه الطيور مفتوحة، يعني فاكينها خلاص، خليها تروح لحالها وتمشي لحالها. شايفين؟ شوفوا بابا سيبك من هذا سيبك من هذا تعال شوف. طيب بابا جاي. شوفوا الورل هذا، شوفوا الورل. شوفوا ايش متابعين يا حلوين، اليوم براء موجود في حديقة الطيور في مدينة كوالالمبور اللي اسمه ايش؟ بارك. هذا مو ورق، ده وزغة كبيرة. اي وزغة كبيرة. شوفوا الطاووس، ما شاء الله ما شاء الله، الطاووس. بابا شوف، واو. بابا شوف فوق. شوف اللي هناك يا بابا فوق. بابا شوف. ايه بابا ايه. شوف الأخ وين واقف هناك. فين الاخ واقف هنا. شوف هناك. ايوه شايف يا بابا، شايف. تعال نروح عندها نشوفها. شوف تعال شوف. بابا شفت الطاووس. شوف ايه. تعالي جيب اللحمة. Ist das nicht mega so cool, Deutschland? Oh, Leute sagt, es ist halt normale Menschen. تعال يا بابا تعال. Dann wünsche ich dir einen mega tollen Arbeitstag. Das ist immer gut. Alles Liebe und tschüss auf Wiedersehen. والله جري كلهم. بابا كلهم جاي. اوف، واحدة فوق راسي. روح صورك معاهم. وين؟ بس جري هنا صورك معاهم. سيبني. بابا اوقف هنا، ماما تصورك. يلا اوقف هنا صورك مع هذا. بس هنا بعيد عنا. بس هنا لا تروح عندها. هنا يا بابا، لا ما تيجي عندك. يا دجاجة. فادي اوقف.
بابا هات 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 طلعت فوق الزبالة. هات المظلة، هات المظلة. اوقف اوقف بعدين. طلعت فوق الزبالة. ايوه بابا طلعت فوق الزبالة. هي طالع فيها طالع. دجاجة. أنا ديك. ها؟ ديك. تعالي كذا تعالي كذا بعدين، تعالي كمان قدام كذا. ايوه ايوه كذا، بس عندك كذا. دجاجة. شوف. تعالي. بابا شوف. دجاجة. ديك يا بابا ديك. شوف الطاووس هناك يا فادية. ايوه الضفدع اللي انت قلت عليه. شوف الطاووس هنا يا بابا، شوف الطاووس. طاووس.